سابية كان في الدنيا يعلم أنه راجع إلى الله، عنده يقين، عنده إيمان، فعمل وأقبل على الله، وحد الله واتبع السنة، لم يلتفت لا للبدع ولا للهو ولا لباطل ولا لغفلة، شمر في طاعة الله، فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. بعد رحمة الله هذه ثمرة من ثمرات العمل الصالح، وثمرات الاجتهاد، وثمرات الإقبال على الله، وثمرات التوحيد، وثمرات السنة، وثمرات العمل، وثمرات البعد عن المعاصي والمنكرات. رحمك الله فغفر لك فأدخلك الجنة. كل واشرب هنيئا لك. ولذا سمعتم ما مر بنا في الآية التي قرأنا في الركعة الأولى: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. يقول الله جل وعلا: لا يستوون. المؤمن الذي آمن بقلبه وقالبه ولسانه وعمل الصالحات وأقبل على الله ووحد الله واخلص، كالفاسق لا يستوون. يقول الله جل وعلا: هذه الحقيقة التي غفلنا عنها كبيرا وصغيرا.